الأخوة الحضور، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سوف نقرأ مقطوعة طبعا طلب من الأخوة للإمام علي عليه السلام، ومن ثم نعرج إلى الحشد الشعبي. علي بلياك جا ما صار الإسلام، علي بلياك جا ما صار الإسلام، وبقينا جا لهسه جاهلية، بس سيفك حكى ودافع على الدين من وادم حشا السامع بليه، بس سيفك حكى ودافع على الدين من وادم حشا السامع بليه، تسكت تنوكل من تحكي مذموم، تقول له حق يقول لك طائفية، عندنا كم سقيفة معممة اليوم اندفع بكم باب بس مو عالزكية، عندنا كم سقيفة معممة اليوم اندفع كم باب بس مو عالزكية، خلها مسترة ولا بد يجي يوم تطق وتنفضح كل القضية. صلى على محمد وآل محمد. إلى الحشد الشعبي رجل كبير في السن في الحشد الشعبي، سأله المقدم: ماذا فعلتم عندما دخل داعش إلى العراق؟ أجابه بكل بطولة: كفينا الخواتش وبدت القوامة، كفينا الخواتش وبدت القوامة، وحلفنا بشكو سيد لابس عمامة، وعتينا السراق وطاحت شقد ناس، وحنينا الجروف بطين البلامة، عدلنا عقلنا بقعدة الديوان، والداس الأرض قررنا بعدامه، إذا عرقت القصة كانت خالين عربة حتى ويا الموت يترامى، إذا عرقت القصة كان رد خالين عربة حتى ويا الموت نترامى، بقصتي مستحى جفوفك لها العوز، لكن لا حكيت ولا أكلت كفار، عبات أمي بعتها وعذبت للضيف، حلف باب إذا فد يوم رد خطار، بعد شوف اليمامة بس 3 أيام، أنا لي هسه أشتم بالمخيم نار، بعد شوف اليمامة بس 3 أيام، أنا لي هسه أشتم بالمخيم نار، بقصتي بعد شوف اليمامة أنا ابن التوظى من دمع نوح، ابن المنحكة طاحت كرامة، من الصدن هيك أشوف اللي ورا الغيم، كذبت الحق نزرقاء اليمامة. وأيضا أم عراقية أرادت أن تودع ولدها في التحاقه إلى الفلوجة، ولكن هي فقدت ولدها الآخر في الفلوجة أيضا، ما أثار انتباهي أنها لا توصيه وصية خوف حتى لا تكسر في واسه، وأوصته وصية بطولة قائلة: رزنا ريدن شيلتك وحجايتك، رزنا ريدن شيلتك وحجايتك، الوطن يمه بصايت الله وصايتك، عافية هتبولها حتى تظل عزيز، عقال ابوك يصير كون مرايتك، عافية هتبولها حتى تظل عزيز، عقال ابوك يصير كون مرايتك، من يصير زمات تذكر هجي هذا هد اخوك ولا تهد رشاشتك. رزنا ريدن، رزنا ريدن شيلتك وحجايتك، الوطن يمه بصايت الله وصايتك، عافية هتبولها حتى تظل عزيز، عقال ابوك يصير كون مرايتك، من يصير زمات تذكر حكي يكون، تهد اخوك ولا تهد رشاشتك، انت يمه موش ابن اي امهات، انت ابن التعبة على ربايتك، انت يمه موش ابن اي امهات، انت ابن التعبة على ربايتك، المصيبة يمه ما عندك خوات، البلي بو باكر يجن لجنازتك، المصيبة يمه ما عندك خوات، البلي بو باكر يجن لجنازتك، الزلم حنطة وغيرتك موسم حصاد، الزلم حنطة وغيرتك موسم حصاد، أنا أريد أشيل راس ولايتك، أنا من وزني بس ثقيل مناي، وبد ما وضحت للناس مناي، داعش خله يضوج مني، داعش حقه خله يضوج مني، كي شافوا وفى العباس بيه. سلامتك. يلا.